الأخرى هي موضوع العلمانية الذي أشار إليه الدكتور رمسيس حرب. أظن أن العلمانية لها علاقة بالعقيدة المسيحية التي تعتقد أن الكنيسة ليست من هذا العالم وإنما هي فيه. الكنيسة المسيحية ليست من عالم الدنيا وإنما هي فيه لأنها تمثل عالم الآخرة في الدنيا. وعلى هذا يكون رجال الكنيسة هم رجال العالم الآخر، وكل من لا يتصل بالكنيسة بمعنى أنه ليس رجلا من رجال الدين يكون علمانيا، يعني ينتمي لعالم الدنيا. ومن هنا هذا التمييز بين السلطة الدينية في أوروبا والسلطة الزمنية. هنا طبعا الاستعمال السيء المغرض الشائع الذي لم يستطع حتى الآن المثقفون المصريين ولا المؤسسات الثقافية المصرية أن تتصدى له، وهو اعتبار العلمانية يعني مرادف للكفر أو للإلحاد، ولا يزال هذا الكلام شائعا حتى الآن. وآخر ما قرأته في هذا كلام جاهل تردد على ألسنة بعض من يعتبرون أنفسهم موجهين للرأي العام، ومنهم رجل الدين الذي هو الشيخ يوسف القرضاوي في حديث له نشرته صحيفة المصري اليوم. مسألة أخرى أريد أن أشير إليها بسرعة ولن أطيل، وهي أن هذا الموضوع، هذه القضية، قضية الدفاع عن حرية التفكير وما تعرض له المفكرون والفنانون والأدباء والشعراء والفلاسفة في أوروبا، دارت حولها هذه المؤلفات التي نترجمها ونقدمها للقارئ المصري والقارئ العربي الآن، دون أن تنال هذه القضية الموجودة في بلادنا اهتماما ممثلا. وقد أشار الأستاذ سيد ياسين لكتاب طه حسين في الشعر الجاهلي وكتاب علي عبد الرازق الإسلام